فإن قلت وما علاج ذلك؟ فأقول هما علاجان. العلاج الأول المبادرة بالتوبة والإنابة إلى الله جل وعلا والانطراح بين يديه، فإن من تاب تاب الله عليه، ولا بد أن تبادر بالتوبة واحذر كل الحذر من التسويف فيها، فإن التائب من الذنب كمن لا ذنب له. والله جل وعلا يقول: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما مضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. والأمر الثاني بكثرة الاستغفار، فطوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فمن أراد سعادة الدنيا والآخرة فعليه بهذين العلاجين والمبادرة بهما والإكثار منهما، فإنه كان يحسب للنبي صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد أن يقول أستغفر الله وأتوب إليه 100 مرة كما في الصحيح. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم ممن عاش عيشة السعداء، وممن وفقه الله جل وعلا لميتة الشهداء، وممن حشره الله مع الأنبياء. نسأله جل وعلا أن يجعلنا من الذين تابوا التوبة الصادقة النصوح، وممن عاشوا العيشة السعيدة وماتوا الميتة الحميدة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.